رمضان كي نخرج صباح ولا علاش مش من الصباح، راهي 6 تاع العشية. المهم ما نحبش نخرج في النهار، ما نحبش نخرج في النهار. والف حاجة وحاجه وحاجه، راهي متعطلة، معطلت لي على جال هاد على جال اللي ما نوضش بكري، parce que ما نرقدش بكري. Voilà، حبيت برك نسقسيكم على حاجة. اللي عندهم القطوط وعندهم les animaux مربينهم et tout، قولوا لي، سمعت بلي كاين في ولاد فايت واحد le centre اللي يحطوا، زعما كي تكونوا رايحين voyage ولا تحطوا القط تاعكم ولا الكلب تاعكم تحطوه تما في هذاك le centre. اللي يعرف هاد le centre يجيب لي l'information عليه ولا كي كونتاكتيوني، ولا ما عرفتش ولا ما عرفت. لازم le plus tôt possible، رحم باباكم، اليوم ولا غدوه، parce que انا حا voyage، ما انا حنخرج من الجزائر، لازم القط تاعي اوتشي، ما عرفتش كيفاش ندير له، ما عرفتش وين نحطو وين نخليه. Donc اذا مليح قولوا لي، اذا تعرفوه وقولوا لي. شتو ديك الحاجة الكبيرة راني حا دوكا نصورها، نصور باش نهضر لكم عليها. C'est pour ça اللي خرجت دوكا في الشمس، واش نخرج غير في الليل ولا شي. ان شاء الله ناس تيبازا راني جاية ليكم العشية ان شاء الله في السهرة على 10، 10 ل 11 ونص هكاك à peu près. نديرو حفلة شابه الله الله، طبع حاجة تاع اندلس، حاجة تاع مش اندلس، اندلس حاجة عاصمي، حاجة تاع رمضان. Voilà، donc نستناكم العشية ان شاء الله بقوه، نتلاقاو. ميرسي. وانا راني لحقت، وانا راني حنصور لكم هذيك الحاجة الكبيرة اللي قلت لكم عليها، vraiment كبيره، vraiment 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 كبيره. استناوها برك. يلا bye.